حياكم الله شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ وياكم اخوكم عيسى. اليوم عندنا تمرين مرتين باليوم راح يكون. هسه راح نصور لكم بمحتوى، تمام؟ والفيديو ما راح يطول، 3 دقائق راح اسويه واقسم لكم اياه. هذا الفيديو راح يكون من اربع اجزاء، ينشر على 3 دقائق، 3 دقائق، 3 دقائق. ماشي، حلو الحكي. اضافة الى هذا، تمام، enjoy. الشمس جميلة وسطعت هذا اليوم. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشات قد قالت هذا فصل الصيف، ورفيقاتي قلنا هيا للنزهة هيا، ما أجمل هذه الرحلة، هيا يا أصحاب، يا أصحاب. فرح الشجر وهمس النهر، صاح الطير على الأغصان، هذا البحر جميل اللون، زرقته تحيي الإنسان. فرح الشجر وهمس النهر، صاح الطير على الأغصان، هذا البحر جميل اللون. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه، تمام؟ ليش ما كملت نهاية الفيديو مال هذا الفيديو اللي تشوفوه حاليا؟ السبب انه انا انتهيت، تمام؟ والولد طلعوا، راحوا كل واحد بدراجته للبيت، واحمد كان متاخر ابو بطل المي اللي ما شايف، تمام؟ وبس. شباب، اللي يريد ظهر، تمام، يشبه الاجنحة يعتمد على هذا 3 في 15 او 12 10 10 8. والله ومن دون تفلسف ومن دون مقدمات، هذا يسوي الظهر مالتكم اجنحة. هسه نروح التمرين الجاي، يصير ظهركم مثل الاجنحة دوريتوس. مثل ما شفتوا شباب، هسه راح نجي ناخذ lat pull down، تمام؟ عدد العدات 12 10 8 6، اوزان كلش عاليه، okay؟ اهم شيء بهذا التمرين انه انت تتمرنون يكون النزول مال ال lat pull down ويا اسفل الفك، تمام؟ ما ينزل جوا الفك، لا، ويا مستوى الفك. هنا انت راح تبين عندك الفرق باول شهر، تمام؟ هنا بلشت استعرض، شوف الدفة وبيس. راح نروح على التمرين اللي بعده اللي هو سحب منشارية، القبضة تكون متوسطة، تمام؟ شوفوا لي النزول، شوفوا لي الصعود، okay شباب؟ ركزوا لي، اكو ناس عندها تقسيم تشيف بالعضلات مال البطن وبالكتف. شوفوا اني عندي التقسيم وين والتشييف وين؟ بعضلة الكتف، تمام، والظهر. ويعني قاعد اشوفكم انه انا قد تمريني قوي بحيث واصل هيك مستوى، والعدات 12 او 15 في 3 وبس والله. تمام اخوان، شوفوا لي شلون تشتغل على عضلة ال lat. راح نروح على التمرين اللي بعده. التمرين اللي بعده راح يكون تجذيف، okay؟ اللي هو يكون الكوع داخل، تمام، قريب ويا مستوى البطن مالتكم، ويكون السحب ويا اسفل الصدر، تمام؟ هيجي انت هنا راح تبين شنو؟ الحجم مالت الظهر مالتك يصير يشقشق بين قوسين، okay؟ تنزل وتصعد، تمام؟ تكنيك عدل، كوع ثابت، العدات 12 10 8 6، اوزان كلش قوية، تمام اخوان؟ وبتركيز. وهيجي قفلنا على هذا التمرين ونروح على التمرين اللي بعده. اما هذا، تمام، راح ناخذ تمرين، راح نركز ينزل، okay؟ هالطريقة. هنا راح نشتغل على المنشارية مرة ثانية، وروح صعود ونزول، تمام؟ وروح 15 في 4، تمام؟ ومرة تاخذ 15 في 5 لحد ما توصل عندي المنشارية للفشل، صح اخوان؟ النزول والصعود على شكل حرف او مثل الهلال، يكون مثل الهلال، تمام؟ الرجوع والصعود مثل شكل الهلال، على مود يبين عندكم طريقة التمرين بشكل كلش صحيح. إضافة إلى ال lat مالتكم تثبت. نعم، كان وياكم الفيلسوف عيسى. هنا راح يكون عندنا اخر تمرين بالمجموعة اللي هو ال back arch، اللي هو يركز على متوسط عضلة الظهر، العضلة الصغيرة. تمام، اللي هسه حخليكم التشريح مال العضلي مالتها، okay، ويركز على اسفل الظهر، okay. تكنيكين، التكنيك الاول اني ماخذه نزول وصعود كامل، وواحد متوسط يركز على هذه العضلة الصغيرة تكون متوسط الظهر، تمام. هذا ما ادري شنو عنده، اجى طب نص الفيديو خربه، ويركز على اسفل الظهر، okay. اللي هنا احنا راح نختم تمرين الظهر كامل. يا بطل، سويت ثور مجنح ب3 دقائق بس، سديت لك حاجة تمارين الظهر كامل و peace. لا تنسى اللايك والاشتراك. كان وياكم اخوكم عيسى الفيلسوف.